ومن اضعف منتخبات اللي لعبنا ضدهم هو هاد ليسوتو هذا. قسما بالله الشوط الاول باش تكون خارج معاهم 0-0 راه كاينه شي مشكل، لان راه ما يمكنش منتخب اللي راجع كله اللور، منتخب اللي ما تعرفش يقطع الكره، كدوز من قدامهم والله ما كيشوفها في شحال من فرصة، لا في الجهة اليمنى لا في الجهة اليسرى. سيروا عاودوا اللقطات ديال الماتش غتشوفوا كلشي بعينيكم. منتخب مسالي لا بدنيا لا دفاعيا لا تكتيكيا، وحنا لاعبين قدام الجمهور ديالنا. حشومه ما نكونوش ماركين على الاقل هدف، حشومه وعيب وعار. قولوا اللي بغيتو تقولوا قولوا. منتخب ضعيف بزاف، مطيح ال rythme، بحال تقول لاعبين ما عرفتش انا واش لاعبين في شي حصة تدريبية ولا ما يمكنش. اخوتي سمحوا لي، او واخا تقولوا لي كاع مغير التشكيلة، مخلي غير نايف اكرد واشرف حكيمي على حساب التشكيلة اللي لعبها ضد الكابون، ولكن راه ما يمكنش تهضر تجيب لهم شي فرقه جمعتيها الصباح تدخل ضد ليسوتو غتسلخها، راه ما يمكنش. او المنتخب تيبان ضعيف بزاف من الاخر، سمحوا لي. او حتى ما جات حتى شي فرصة نشوفها قدام الشبكة ديال الحارس ديال ليسوتو، وخليونا راه نتسطا، راه ما يمكنش. وليسوتو عباد الله، ليسوتو وليسوتو حومه في افريقيا، شاد ليسوتو كاملة فيها 60 واحد في بلادك لاعب terrain زربيه gazon مسقي بسيدي علي، الجمهور ما شاء الله كي supporter فيك الماتش كامل، حماس في ال terrain وسط الارضية، اللعابه اللي كيلعبوا الملل، ال rythme طايح، ماتش فيه النعاس، اقسم بالله الا جاني النعاس. كاينه الكره لا فرجه لا والو، ما كاينه zéro محاولة، وحده ديال الكعبي براسو بعيدة صافي. هادشي اللي حسبو فرقه صاحبي. tenue ديالهم مصوب بالكارطون ديال الحليب، tenue ديالهم مصوب بالسيطو ديال الحليب. جاو وسط بلادك اصاحبي وما عرفتي ما دير، ما لقيتي لا حلول لا والو. جاو داو لك واحد ال bloc، خنقوك، سدو عليك، قالك يلا بين ليا راه ما عندك جري طوالك، يلا دخل لعندي والو. تا صاحبي ما كنفهمش شي مدربين، اقسم بالله تجيب الدراري ديال الحومه يشدوا هاد ليسوتو والله تيعمروها قسما بالله. خرجوهم اصاحبي، خرجوهم لعب معاهم، خرجوهم من عندك، خرجوهم من عندك، بدا من الجول، خليهم يخرجوا، خليهم يخرجوا. تا صاحبي الماتش كامل نفس ال système، دن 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 دو دن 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 دو دن دن دو. وعلى ماتش كي داير، وعرقت في بلاصتي والله تنعرق وحق رب. واه ما يمكنش ليسوتو كيدافعوا ب11 اللور، كتبغي تضرب كره في poteau كيبان لك واحد كيزبدها براس. ليسوتو بالنسبة لهم هاد الماتش راه finale ديال coupe du monde، راه الا تعادلوا مع المغرب في خبار كي تعادلوا ليسوتو ولا يخرجوا يحتفلوا، الا تعادلوا ليسوتو معنا في هاد الماتش راه طاحوا في ال terrain ويحتفلوا. زاب الله خويا كاين با ابراهيم حتى الاخر عتقنا. واه على ماتش كي داير، ما يمكنش، ما يمكنش. كتبان لينا على ان منين سي فرقه كترجع علينا الله فهمتي، كنوحلو. اولا بغيت ندوي على هذا السيد هذا كنعطيه حقه في هذا الفيديو اللي هو ادم ازنو، دريري صغير 18 عام، اول ماتش ليه مع ال sélection ديال المنتخب، دار bon match ديال بصح. كيعيبو سي شوية انه كيبقى يقلب بزاف، اما عنده واحد الكوسيه حلوة. الناس اللي كيتفرجوا في الكره كيبان لك على ان السيد technicien بالنسبة للكوسيه كيطلع هجوميا مزيان، دار bon match bravo عليه. زيد عليها بلا ما ندويو على با ابراهيم، انا ماشي غير غنشكرو راه بزاف الطريقة باش ماركا وكيفاش قلب هذاك وكيفاش ضربها بواحد السهولة بواحد الثقة في النفس. با ابراهيم سير الله يرحم لك بين الوالدين، اعتقتيني من واحد الطبال بواحد الهضرة ديال واحد الناس من هوك فهمتي. سير الله يرحم لك الوالدين با ابراهيم. المهم راه ماتش راه هادو هما الماتشات مع l'Afrique مع الفراقي الصغار كيكونوا بحال هكا. بات ابراهيم فرحان بالبيت ديال ولدو. الدراري الزوينين اللهم بارك، احسن منتخب في العالم. واحد زياش تا هو كيطير اللهم بارك. ايوا.